people come to him, come to the way of Sultan al-Anbiya, most honored one and most glorified one, most praised one in divine presence, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. رضي الله عن شيخ الهادي غوثنا كتب البخاري. رضي الله عن شيخ الهادي غوثنا كتب البخاري. رضي الله عن شيخ الهادي الولي الكنانوري. تبا الحبيب المصطفى ومولى المجد تبا محمد مرتضى صلى الله عليه وآله وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأترته من الطاهرين كلهم خاصة وعامة، ثم إلى أرشح الطريق وإمام الحقيقة المحبوب سبحانه والمعشوق الرحمن سراج الأحباب وتاج الأقطاب الشيخ محي الدين الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره الأزهر رضي الله تعالى عنه، ثم إلى أرشح القطب السيد محمد الجلال الجزير مولى البخاري القادر القنوري قدس الله سره الأزهر وأطر مقبرة أم الإبريس، ثم إلى روح القطب الشيخ السيد كيلكر تيكا ساي بابا ولي الله رضي الله تعالى عنه، ثم إلى ولد القدوة عيد الزمان سيد عبد القادر صاحب الخلوار رضي الله تعالى عنه، ثم إلى سيد الشهداء سيدنا حمزة رضي الله تعالى عنه، ثم إلى روح القدوة الشيخ ودود بابا ولي الله رضي الله تعالى عنه، ثم إلى خليفة البخاري القادر الشيخ محمد أنيف ابن وابو ملك مرحوم السيلان غفر الله لنا ولهم أجمعين رضي الله تعالى عنه، ثم إلى كتب الزمان الولي الكامل عارف بالله الشيخ تيكا شعيب عالم قدس الله رضي الله تعالى عنه، ثم إلى ديبي عارف شيخنا تيكا أحمد ناصر عالم وشيخنا تيكا ياسين مجرد الديراني وابي صاحب المشايخ والسلسلة رسول القادرية رضوان الله تعالى عليهم أجمعين كلهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما هو العلي العليم شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت الحي وترزق من تشاء بغير حساب لله ما في السماوات وما في الأرض وما في أنفسكم وطوف يا عاصبكم به الله فيغلي من يشاء ويذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين ارحمنا
ارحمنا ارحمنا وارحمنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. صلوات الكريم شهرا وهولا الف الفين على الرسول المعلى. صلوات الكريم شهرا وهولا الف الفين على الرسول المعلى. مرحبا مرحبا واهلا وسهلا لعابدين دنوا الى باب مولى. فزرتك فهلتي وافتقاري ببلاد النشا بقلبي تمرسى. وادار جفونهم طول ليلا خوف ما يفترون انه بليلا. فزرتهم حبيبهم نهل الشكي وادرنا قال الله تاج عز عليهم يا له هاوي العلي والاعلى. ولهم اوجهم تنير الظلام وايادي تدمر الخير كله. وقلوب تقلبت بالجليل مقبلات إليه عمن تولى. ألسنهم تقول أستغفر الله كل حالي يعرف مما سوى الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله. وبنا صوت ذكرهم جاء دمع نفسي أمارات لهم غير ملا. بنا صوت بذكر الله تطمئن القلوب وعن معفل الذكر. لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا إلا الله لا إله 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 إلا إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مبارك مرؤوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما لا فاعل إلا الله لا موجود إلا الله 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 لا أنا إلا أنت إلا أنت إلا أنت لا إله إلا الله لا وجود إلا وجود الحق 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحانك لا إله إلا أنت يا رب كل شيء ووارثه ورازقه وراحمه ورائما
إلهيما. ورائما. ورائما. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. وعد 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 الأمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والله أكبر. والله أكبر. والله أكبر. الله أكبر. والله أكبر. الله أكبر. والله أكبر. والله أكبر. سبحان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العليم. علي العليم. علي العليم. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان. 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 يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. جلال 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 والإكرام. يا محيي الدين أحيي قلبي بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين. كما تحيي الدين.
كما تحيي الدين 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 اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. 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 وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يافي نعمك في مزيدا سبحان ربي العلي الوهاب لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لكرم وجهك وعليم سلطانك يا الله. اللهم صل وسلم بارك وآله وصحبه عدد ما في الملة صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وليائها وعلى آله وصحبه وسلم. يا سلطان العارفين يا تاج المحققين يا ساقي الأمية يا جميل المؤيا يا بركة الأنام يا مصبع الظلام يا شمس بلا أفل يا در بلا مذل يا بدر بلا كلف يا بحر بلا ترف يا باز الأشهب يا فارج الكرب يا غوث العلم يا واسع الكرم يا كنز اللقائق يا معدن الدقائق يا واسط السلك والسلوك يا صاحب الملك والملوك يا شمس الشموس يا زهرة النفوذ يا هادي النسم يا محيي الرمم يا عالي الهمم يا ناموس الأمم يا حجة العاشقين يا سلطان الواصلين يا وارث المختار يا خزانة الأسرار يا مبدي جمال الله يا نائب رسول الله يا كبيد المصطفى يا صاحب الوفا يا سر المرتلى يا قرة العيون يا ذا الوجه الميمون يا ذا الصلاح الأهوال يا صادق الأقوال يا سيف الله المسلول يا ذمرة البتول يا أرحم الناس يا مذهب الباس يا مفتاح الكنوز يا معدن الرمود يا كعبة الواصلين يا قبلة الموعدين يا قدوة المحققين يا مرشد الطالبين يا منجل المطر يا محسن البشر يا قوة الضعفاء يا ملجأ الغرباء يا إمام المتقين يا صفوة العابدين يا قوي الأركان يا حبيب الرحمن يا محيي الكلام القديم يا شفاء سقام المقيم يا شفاء سقام المقيم يا شفاء سقام المقيم.
يا أثقل الأثقياء يا أسفل الأسفياء يا نار الله الموقدة يا حياة الأفئدة يا شيخ الكل يا دليل السبل يا نقيب المحبوبين يا مقصود السالكين يا كريم الطرفين يا عمدة الفريقين يا قالي الكلى يا مفتي المغلقات يا عائد الأشياء يا نور الملا يا منتهى الأمل حين ينقطع العمل يا سيد السادات يا منبع السعادات يا ضياء السماوات والأرلين يا قاموس الوائلين يا غوث الورى يا قدوة السرى يا حبل القلاهد يا منجي في الشداهد يا بحر الشريعة يا سلطان الطريقة يا برهان الحقيقة يا نور المعرفة يا كاشف الأسرار يا غافر الأوزار يا طراز الأولياء يا علود الفقراء يا ذا الأعوال الأليمة يا ذا الأوصاف الرئيمة يا ذا المكرمات الجلية يا ذا المذهب الأنبلية يا إمام الأئمة يا فاتح المشكلات يا فاتح المشكلات يا فاتح المشكلات يا مقبول رب الجنان يا جليس الرحمن يا مشهور من جيلان يا شاه يا سر الله يا عفيف يا شريف يا تقي يا نقي يا فرد يا صمد يا صديق يا معشوق يا قطب الأقطاب يا فرد الأباب يا سيدي يا سندي يا مولاي يا فؤادي يا أوني يا غوزي يا غيازي يا راحتي يا فارج كربتي يا ضيائي يا شفائي يا شفائي يا شفائي يا قالي الحاجات يا قالي الحاجات يا قالي الحاجات يا سلطان محي الدين يا عبد القادر يا نور السراهر يا صاحب القدرة يا واهب النظرة يا من لهر سره في الدنيا والآخرة نسألك أن تحيي قلوبنا بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين نسألك أن تحيي قلوبنا بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين نسألك أن تحيي قلوبنا بنور معرفتك أبدا كما تحيي الدين يا محيي الدين يا سلطان يا جامع أنوار الرحمن يا واحد يا قطب العرفان انظر إلينا بعين العناية يا سر الإحسان امددنا يا سري اللطف يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم الأمان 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 من ذوي الإيمان يا داهم المعروف يا قديم الإحسان اهدنا بالحق إياك نعبد وإياك نستعين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه ونور أرشه وملهر لطفه ومخزن كنزه سيدنا وشفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. நன்றி வேறே நாய் என்ன எல்லாதல்லாஹு பாரி துவக்கம் கூறிப்பான தூதர் நபி பேரர் புகாரி வடையிடாத செய்யதே முஹம்மத் இப்னு சையீத் அஹ்மத் ஜலாலியுல் புகாரி சிறுவயாதிலே ஷினே ஹிஸா பிள்ளையை தேடி பெருவோரிடம் கபரை கேட்டு பொங்குர் புகாரி உமையானை கூட்டி வந்துங்காலிடம் விட தங்கள் நாமம் சொல்லி கவி பாடேண்டில் பாடினான் புகாரி ஈட்டியால் உங்கள் மோரி எதிரே கண்ணில் குத்த வந்தோ நீட்டிய படி இட்டி நிக்க செய்த புகாரி வெகுத்தானாத்தில் ஓர் நேரத்தில் விருந்தார் என்ற போனல் தகுதி செய்கனா வஹாதின தஹூர் புகாரி வண்ணத்தீனிடேவாலே ந எண்ணத்தில் மகிழ்ச்சியால் தன்னை காணார் தாங்கள் சொல்ல நீண்டே வாழ்ந்தாள் புகாரி அரசர் நபியின் நாய் பொங்கல் கரத்தினால் பர்சை தட்ட விரைவாக நாற்பது தினார் விட்டேதது புகாரி இல்லல்லாஹு லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் முஹம்மது ரசூலுல்லாஹ் எத்தனை நோயாளிகள் எங்கு முங்கள் பாரகத்தால் சுத்தமா சுகமான சுல்தானுங்கள் புகாரி நோயாளிகள் எங்கு முங்கள் பாரகத்தால் சுத்தமா சுகமானா சுல்தானுங்கள் புகாரி மலரை
மலபார் இங்கிலீஷ் பீடித்த காலத்தில் சொல்லு செய்து வளமாயாய் தீரை கட்ட வாரைந்த நல் புகாரி மக்கா போய் தக்கூர்களுக்கு மாமாய் தோலே சேவரும் ஷக்கில்லா சத்குருவே சாதா தெங்கள் புகாரி வடிவுடையோரே நீரே சூரே நின்றே முன் சொன்னோர்க்கு முடகிய காரம நீட்ட மூரிதானார் புகாரி கண்ணூரிலாடங்கு மயன்னீரு கண்ணூரான ஷேகே ஜன்னபாசி ஷேரெங்கலை ஜத்து ரசூல் புகாரி உமரோலி என்ன குருவே உலகெங்கெங்கும் நல் வாசரே அமரர் பூகள் கமலும் பொற்பாதம் தாரும் புகாரி மைத்த ஆயத்தே புமான காராமாத்தோரே ஷிமானா பி ஃபதிமா ஆலி ஹுசைனை சிபதி புகாரி லா இலாஹா இல்லல்லாஹு லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் முஹம்மது ரசூலுல்லாஹ் இன்பமாய் உங்கள் மது ஹியம்பும் நாவின் துன்னம்பம் தீரும் முன்னம்பர் ஒலிவில் தீரர்மானி முஹம்மதியா புகாரி சொல்வார் மூரிதிங்கள் ஹுப்பாகவே ரப்பேனல் லாயன சொல்லேன் புகாரி சொல்லால் இரேலுலகம் பாடைத்த கருணை ஹாக்கை ஹாக்காய் கண்ட ஹாக்குயா புகாரி இரையவன் பாராட்டினான் சாதாத்தேகள் பாரசூரம் புகாரி உங்களின்
தாரீகத்தை உருசியாய் எடுத்தோர்கள் மங்களமாய் வாழ்வார்கள் மௌலானயா புகாரி ஹசதும் சிஹரும் பகமைகளும் தோடாமலே செவ்வாயாய் ஆக போக சோகம் தாரும் புகாரே தீன் புகாரிதா கல்மீசிலே ஹுப்பாய் பேணிக்கா நிக்கை வைத்தோ காபூலாக்கும் புகாரி தீன் புகாரி தங்கள் மீசிலே ஹுப்பாய் பேணி காணிக்கை வைத்தோ காபூலாக்கும் புகாரி மற்றும் இஸ்தானத்திலுமே வெற்றி தாஸ்தா கீரானே தயவாய் தாரும் புகாரி கலை செய்து முஹம்மது ஆலி மில்ல அருஸ் காராத்தோடங்கி காச்சாய் கட்ட செய்த புகாரி பெற்று வாழ்வேன் அப்பா புகாரி காணவானாலே முஹம்மது ஹானிஃபா இசை அத்திய பாயாரை கிண்டான் அன்பு வையும் புகாரி மஸ்ஜிதை அலங்காரமாக்கேபோரை ஆதாரியும் புகாரி ஸ்லேனின் பேரை ஷேகைமாம் அரூசின் பேரதால் ஷோபனம் தண்டாள்கும் ரப்பின் தோழர் நசல் புகாரி உங்களை
உங்கள் பாதை மூரே தோரை உங்கள் தலா தஷாலோரை திங்கள் வெள்ளிங்க ஜம்ம ஓரை தினமும் காரும் புகாரி தாய் தந்தை தமையா தமக்கை தம்பி தங்காச்சி மனைவிக்கும் மன்னோன் கருணை புலியா மகா துவா கேளும் புகாரி வாசித்து ந யோசித்து ஆசி புராண பேரையும் நேசித்து நடியோ நமனில் துவா கேளும் புகாரி புகாரிக்கும் அன்பாய் சொல்லல்லாஹு பாரி ஸல்லல்லாஹு வஸல்லம் அலைகா ரசூலுல்லாஹ் ஸல்லல்லாஹு வஸல்லம் அலைகா ஹபீபுல்லாஹ் ஸல்லல்லாஹு வஸல்லம் அலைகா ரஹ்மத்துல் ஆலமீன் யா ஷஃபியல் முஸ்லிமீன் அல்லாஹும்ம ஸல்லி வஸல்லம் பாரிக் அலை மூணு சேத்து أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ثم الى روح شيخنا الخطيب السيد محمد البخاري قدس الله رحمه الله من الولي الامر القاهري قدس الله سرهم العزيز ثم الى روح شيخنا القامل الولي العارف الواصل الامام المشهور بصدقه الله المطهور رحمه الله ونفعنا به في الدارين ثم الى روح شيخنا واستاذنا ومرشدنا القامل الزاهد والعالم العامد الشيخ عبد القادر القاهري المولد والقرقري المرقد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح العالم العلامة والولي الفهامة العبر التقين نقي البادر السقين العارف الكامل الشيخ سيد محمد الواصل بن الولي الشيخ احمد الفالل حاجين الحرمين القاهريين ثم الكركريين قدس الله وسرارهما ونور الله لرائهما والراحل المدفورين حولهما ثم الى روح تلميذ العالم الفاهم الشريف الكريم والعابد الناسك الصالح الشيخ محمد ابراهيم بن الشيخ العالم الشيخ محي الدين البلكاميين قدس الله سرهما واتر قبرهما ثم الى روح شيخنا الامجد الولي اللؤد العارف الشيخ عثمان المتوفى بجزيره السيلان طيب الله ثراه ورضي عنا وعنه وارضاه الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رضي الله تعالى على من اتبع الهدى امر الله لهم اجمعين. الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. رضي الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك فضل صلوات وازقى تحيات وعنما بركات عدد معلوماتك ومداد كلماتك وبلما أرضك وسماواتك ومنتهى رحمتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المدعو بفرد من أفراد بني آدم عليه الصلاة والسلام رسولك المعلم ونبيك المكرم وطرازك الأفخم وردائك المعلم وسابقك الأقدم وحبيبك الأقدم صراطك الأقوى حبيبك الأعلم مجلى مراتب الذات ومسمى بالأسماء والصفات ومهبة أنوار الجبروت ومنزل أسرار الملكوت مجمع حقائق اللاهوت ومنبع دقائق الناسوت النافع بروح الجبل والمانع بسر الميقل والصانع بقهر العزلة والجانح بجمع سرفل عرش رحمانية الذات كرسي الأسماء والصفات منتصف صدرات رفرف سرير الأسرات هيولي البهاي فلقي أطلس الألوهيات بروج أبج الربوبيات سماوات فخر التسامي والترقيات شمس العلم والدراية بدر الكمال والنهاية نجم الاجتباء والهداية نار حرارة الإرادة ماء حياة علم الغيب والشهادة ريح الصبا نفس الرحمة والربوبية طينة أرض الذلة والعبودية ذي سبع المثاني مظهر الكمال مقتل الجلال والجمال صلاة وسلام دائمين إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين.
سبحان الله وما أنا من المشركين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين إلهي يا عين الذوات الموجودات ويا حقيقة حقائق المعاني والصور الكليات والجزئيات ليس بالوجود فاعل سواك ولا منفعل غيرك تعالى قدسك أن يزاحمك في الوجود غيرك وتنزه أن يكون في ملقك إرادة لسواك إلهي أنت تعلم أن إرادتي عين إرادتك وقدرتي من عين قدرتك فهل اللهم قد إقال الطبع والعادة عنهما وصرفهما في القول على مقتلى شعن عظمتك فإنك إذا أردت شيئا أن تقول له قم فيقول يا مريد يا قادر يا فعال يا مريد يا قادر يا فعال يا مريد يا قادر يا فعال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين تقبل رب العالمين என்னும் போர்வையாலே எங்களை போற்றி காத்தாருள் அக்குவாவை போண்டே அழகாக உன் அன்பர் அமராயிமேன் லைலத்துல் ஜும்ஆ திங்களில் ஜம்மாயுன்னை நினைப்போர் காலைந்திடாமல் காத்து சுவர்க்கம் ஷேர் அர்ஹமர் ராஹிமீன் أنت خير الغافرين أنت خير الرائمين عند حال لما يغى أنت أكرم الأكرمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله قلتي التي أدركني يا رسول الله خذ بيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله قلتي التي أدركني يا رسول الله خذ بيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله قلتي التي أدركني يا رسول الله خذ بيدي يا رسول الله أخذني أن تقلي حاجاتي يا قالي الحاجات أخذني أن تقلي حاجات يا قالي الحاجات أغذني أن تقلي حاجات يا قالي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين page number 71 பக்கம் சிலசிலா الله زاد محمدا تكريما صلوا عليه وسلموا تسليما الله زاد محمدا تكريما عادتو رجلا من رجال الباري خليفة الجلال البخاري سيدي محمد بن سيدي حسين الأنوار والأسرار محمد آنفة بن صالح وابو مريكار واحد الأبرار محمد المصلي المسلم على النبي وآله ذات الصفات أحمد
ناصر سرنائب شيخه شعيب العلامة المتفقه قال شعيب قائما في نبتي متفرقا في هذه الفاسدة إني أغزيت خرقة من والدي أحمد عبد القادر يا مقتدي وهو عن والده الغالي شاه الحميد قائما من العروس الحمد لله العلي الفاطر هاد المريد نتار كل قادر الله وسلم قائما بحبه على النبي وآله يا كل عاصن سيد محمد القادر ابن العريب احمد يا سائلا عن بيعتي ونصيحتي وقصتي ممن له سلسله اغزتها عن شيخ عبد القادر شيخ الكرام القاهر الماهر فالحبر مولانا الولي عمر فالكتب سيد محمد سري سيد احمد الحسين هم البخاري يونان سبات الرزان فأن محمد الشريف القادر فأن بهاء دين ذل ما فاخر فأحمد الحلبي فموسى والعلي فأحمد صفوان شيخ معتلي فأن محمد فنصر القادر زا محي الدين نسل صالح هندوري فهو عن الإمام كتب الأذرى فقر للأحزاك المغيث الأرض فهو عن الكتب عليم شان الشيخ عبد القادر الجيلاني أنا لسعيد المحذوم علي المبارك المرحوم فشيخ القرشي ذا كل حسن يوسف ذاوي تارسوس ذاتما فعبد الله شيخ ناشب لي فشيخ عبد الواحد اليمني فشيخ أرباب صفا جنيدي فشيخ سكتي سري الأيدي فشيخ معلوم الفرق بابي موسى القالم فاجع فرسادي كي ذخر نالم عمران الإمام محمد باقر وديم عبيد علي الأخير فهو عن الإمام حسين سبت نبل منصور في يوم هنين الله الإمام مولانا علي
رسول ختم النبي محمد هاد الهدى دلات كيا صلى عليه وآله وسلمه ربي وسلم دائما فهو أنير آمين جبرائيل ذي القوة المتين والوحي النزيل هو الخلاق رب العالمين الواحد القيوم يوم الصالح رب غفير وارحمنا وافق واهدنا سيرات كل كريم منصور وهمينا رب اغفر لوارحم ووافق واهدنا سيراتك القائم وانصر وهمنا وحسن الغيبة على النبي وآله وصحبه ما قلب زدت هليل طاب بحبي أفديت راكي مي آل محيتي آفايا كشتتي آغتري مي بير محيتي نبينا يا غربلي نادتي مي بير محيتي نلواغا يندنا تي كاتار المير محيتي ينجل முடிவையால வாக்கி கை தாங்கும் முகியத்தீன் எங்கள் மரண வேளையில் இடேற்றும் கௌசே முகியத்தீ கௌசுல் வாராயா தஸ்தகிரியா முகியத்தீன் அஹயே போலோ பாபி கௌசே குமையா முகியத்தீ அல்லாவே நாங்கள் சில் சிலாவை ஓசினோ நல்லோர்கள் சேகமார்கள் பொருட்டா வேண்டினோ எல்லோரின் நாட்டமும் ரப்பனா சொல்லாமல் மறந்ததும் தன் தருள்வாய் அதுமோனா அல்லாவே நாங்கள் ஓதினோ நல்லோர்கள் சேகமார்கள் பொருட்டா வேண்டினோ எல்லோரின் நாட்டமும் தேட்டமும் யாரப்பனா சொல்லாமல் மற விட்டதும் தந்தாருள்வா அசுமுனா அல்லாஹோ ஜாத முஹம்மதன் தக்ரீமா சல்லு அலைஹி வஸல்லிமு தஸ்லீமா ஸலாத்து வஸ்ஸலாம் அலைக ரசூலுல்லாஹ் ஸலாத்து வஸ்ஸலாம் அலைக ஹபீபல்லாஹ் ஸலாத்து வஸ்ஸலாம் அலைக ரஹ்மத்துல்லாஹி அலமீன் யா ஷஃபீல் முஸ்லிமீன் அல்லாஹும்ம ஸல்லி வஸல்லிம்